هلا والله شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جبنا لكم اللحم العجين العراقي. مثل ما تشوفون عندنا الحجم الكبير وعندنا حجم الحجم الوسط. الوسط. استمروا ويانا وخلينا نشوف الطعم. ونقول بسم الله. نقول شنو اهم شيء؟ عندنا الكاتشب، هذا الصوف. طبعا هاي بالبيض، حبيت نجرب بالبيض وبدون. تفضلوا ويانا شباب. نقص وصلة صغيرونة. واهم شيء الكرافس وعليها رشة ليمون. طبعا طعم كلش طيب، طعم خرافي. اهم شيء الليمون يا شباب ويا لحم العجين. الطعم ابد ما يوصف. طعم كلش طيب. تفضلوا ويانا شباب. طبعا نشكركم على الدعم وإن شاء الله القادم أفضل. شباب هم لا تنسونا باللايك والاشتراك. وين محبين لحم العجين؟ علقونا. طبعا حبينا نجرب اللحم العجين لأنه صراحة هي أكلة مهمة وأكلة سريعة وبنفس الوقت كلش طيبة. يفضلوها العراقيين. اكتبوا لنا بالتعليقات تحبوها بالبيض أو بدون. صراحة أنا أحبها بالحالتين. أنا بدون بيض. أبو الصوف يحبها بدون بيض. شباب ما ضل شي نوصل ل1000 متابع على التيك توك، وقناتنا موجودة بالبايو مال اليوتيوب، أتمنى تتابعونا. ورش الليمون. أبو الصوف شلون الطعم؟ كلش طيب. حبيت اللحم العجين؟ أكيد. نخلي الصوص مرة ثانية ونخلي لابو الصوف هم ندلل ابو الصوف. حط حط. صراحة الطعم كلش كلش طيب. مثل ما تشوفون البيض متروس ترس، صارت لفة. وهسه جربنا اللي بالبيض ونجرب الثانية اللي هي بدون بيض. شباب شوف الحجم. كلش كبير. الحجم مثل ما تشوفون كلش كبير. شبك. بس انه وصله. صغيرونة، واهم شي النمنمية. وما ننسى والاهم طبعا باللحم العجين هو الليمون. رشة الليمون. تفضلوا ويانا يا شباب، راح احكي لكم على الطعم. صراحة كلش طيب، ام البيض طبعا. ها هسه راح نجرب هاي ونشوفها. والطعم بدون ام البيض كلش طيب. وما تكمل الا بالكولا. شباب، المقطع كامل راح تلقونه باليوتيوب، لا تنسون تتابعون قناتنا على اليوتيوب وتفعلون زر الاشتراك. شباب، انتوا شنو تحبون اكثر، لحم بعجين او شو اسمه، بدون بيض او بدون ام البيض؟ شباب، مثل ما قلت لكم لا تنسون تتابعون قناتنا على اليوتيوب. طبعا راح ننزل بيها كل المقاطع. اما التيك توك فراح ننزل مقاطع قصيرة. شباب، راح تلقون قناتنا باليوتيوب بال bio. موجودة القناة، اتمنى تتابعونا بيها. اكتبوا لنا بالمقطع الجاي ايش تحبون نجرب. أهم شي نمنميات اللي هي المقبلات. صراحة جربت اللي بالبيض أو بدون بيض، هو فرق قليل، لكن اللي بدون كانت 9 من 10، أما البيض 10 من 10. انت يا تفضل اللحم بعجين للبيض ولا بدون بيض؟ تفضل بالبيض طبعا. انا بدون بيض قلت لك. هذا الصوف يفضل بدون بيض. هو اصلا انا البيض كلش قليل اكله. تفضلوا ويانا. طبعا اللي يعلقونا نشكركم على التعليقات الحلوة. شباب، راح اعطيكم تقييمي لأم البيض وبدون بيض. الأم البيض 8 وبدون بيض 10. طبعا مصطفى لازم يكون العكس. أنا البيض 10 من 10 مثل ما قلت، والبدون 9 من 10. كل واحد يفضل أكلته المفضلة. أكيد. هسه نجرب الحجم الوسط اللي بدون بيض. صراحة حتى شنو هاي؟ هذا بيبي ولا يطلع. طبعا انا طالب وحدة تكون بالبيض والثلاثة بدون بيض، فتفاجأت انه هاي هم بيها بيض، راح اكملها. ايش راح اسوي؟ تمام ابو الصوف كمل وياي، لا تخليني وحدي. شنو هذا يضحك علينا؟ لأن أنا نوعين، جاب لنا نوع واحد. تابعونا بالقناة، تعليقاتكم الحلوة اللي تشبهكم طبعا، فضلكم وفضل الله راح نستمر، والمقاطع القادمة راح تكون أحلى وأروع إن شاء الله. اكتبونا الأكلة الجاية المقطع الجاي. نحبكم وشبابنا الحلوين. طبعا جربنا طعمين وكانت كلش طيبة. جربنا البيض أو بدون بيض، صراحة اثنينهم طيب كلش الطعم مالتهم. وهنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسونا بال like والاشتراك، ومع السلامة. مع السلامة.